غادي تجربوا هذه الطريقه باش كنحضر طاكوس وغتشكروني عليها. كيجي واحد الطاكوس رائع ولذيذ. عندي هنا شويه الملحه، شويه سكنجبير، شويه البزار وشويه الخرقوم البلدي. تقريبا كديروا نصف ملعقه من كل مكون. عندي هنايا 2 دروس ديال الثومه، واحد الملعقه صغيره ديال المطارد، وجوج معالق كبار عامرين ديال الياغورت مسوس. هنا كنخلط المكونات بهذه الطريقه. من بعد غادي ندير تقريبا نصف كيلو ديال اللادان البنات كيبقى على حساب عدد الافراد والكميه اللي بغيتو. هنا كنحاول انني ندير داك اللحم، عفوا داك لادان في العطريه، وغنخليه تقريبا نصف ساعه حتى كيشرب ليا ديك العطريه. وقد ما خليته كيجي احسن. هنا عندي واحد المقله كندير فيها شويه ديال زيت الزيتون او زيت نباتيه، كيبقى لكم الاختيار. واحد الملعقه صغيره ديال الزبده. غادي نديرها على نار اللي كتكون مرتفعه باش لادان ديالي ما يطلقش ليا الماء ويطيب بسرعه. ضروري انكم ما تنقصوش عليه العافيه البنات باش ما يطلقش لكم الماء. وهنا في نفس المقله غادي نطيب الكفته. هنا احتاجيت 250 غرام ديال الكفته رابعه. هنا استعملت البنات الكفته ديال البقر. درت هنا شويه ديال زيت الزيتون، ودرت شويه الملحه، شويه ديال الكمون، وشويه ديال البزار. كنخلط ديك الكفته، والعافيه البنات دائما تكون مرتفعه باش ما كتطلقش لينا الماء وبسرعه كطيب. هنا البنات كنقليو البطاطس ايضا. هنا بالنسبه للصلصه البنات كتحتاجوا فيها 4 معالق كبار عامرين ديال الكيتشوب، وجوج معالق كبار عامرين ديال صلصه المايونيز. وعندي هنايا الصلصه ديال تاكوس استعملت درت فيها معلقه كبيره. الا كانت عندكم كميه كبيره ديال تاكوس البنات راه كتضاعفوا المقادير ديال الصلصه. وهنا البنات غادي تحتاجوا خبز ديال طاكوس. الا بغيتو نشارك معكم الطريقه قولوها ليا باش نشارك معكم الطريقه ديالو، قولوها ليا في التعاليق. هنا اول حاجه كنديروا الصلصه ديال طاكوس، من بعد غادي ندير قطع ديال لادان، ومن بعد غادي ندير الكفته، وغادي ندير البطاطس فريته البنات. الطريقه باش كتعمروا طاكوس. الا بغيتو ديروا الخس او الطماطم راه كتزيدوه او البصله. هنا من بعد كندير الصلصه ديال الكيتشوب، وكندير الجبن ديال الساندويتش. ايضا كديروا اي جبن بغيتو. هنا من بعد كنسد الطاكوس ديالي بهذه الطريقه. غنستمر بنفس الطريقه حتى كنكمل كاع الكميه اللي عندي ديال الخبز. هنا كيف ما كتشوفوا كندير اول حاجه كندير الصلصه، وكندير لادانت، وكنعاود ندير الكفته من الفوق. من بعد كندير البطاطس، وكندير الصلصه ديال الكيتشوب، وكندير الجبن. هنا غنستمروا حتى غنكملوا كاع الكميه اللي عندنا. هنا كيف ما كتشوفوا تحصلت على 5 ديال طاكوسات كيف ما كتشوفوا، اللي كيكونوا بحجم كبير. الا درتو حجم صغير غتحصلوا على اكثر. هنا من بعد كندوزهم في الاله ديال البانيني. ملي كيتحمروا كنحيدهم وكنقدمهم. كيجي واحد الطاكوس رائع البنات، غتجربوه وغتشكروني عليه حيت كيجي لذيذ. وغنقول لكم بالصحه والراحه.